How I make iced coffee. 2 spoons coffee, 3 sugar, 3 hot water, some ice. Shake for 1 to 2 minutes. More ice. Top up with milk. Enjoy. حبة فلوتات بالشوكولاتة البيضاء، فيك تاخذ اصبع وتكسره هنا بهالشكل. بعدها بحط شوي كريمة خفق، يكفي. واحط لي شويتين نستلة اللي هو حليب المكثف. والآن احط حليب بمقدار كوب، بسم الله. واحط لي كم ثلجة واحرك، وبعدها انزل اسبريسو عليه. صلي على النبي. وعندي لك ألذ ميلك شيك بالنسبة لي، وبألذ نكهة عندي اللي هي السنيكرز، بأغراض ما كلفتني 5 ريال. بحط أصبعين السنيكرز، أبحط كوب الحليب، وبعدها بحط الاسكريم. وهذا ألذ وأرخص نوع اسكريم للأمانة الميلك شيك. بعد ما حطيت اثنين سنيكرز على الخلاط. صراحة والله ألذ من الأوريو. How I make iced coffee. 2 spoons coffee, 3 sugar, 3 hot water, some ice. Shake for 1 to 2 minutes. More ice. Top up with milk. Enjoy. بتحط كمية الحلى اللي تناسبك أنت تقريبا إلى هنا. لو عندك سيرب بتحط 2 بامب كراميل. بعدها يا طويل العمر بتحط لك كم ثلجة. بتنزل الحليب، وبعدها بتنزل اسبريسو. ما عندك ماكينة تطلع اسبريسو، ملعقة نسكافيه وموية حارة، واخلط طال عمرك. بتذوق أقوى سبانيش لاتيه بإذن الله.